مرحبا. بهذا الفيديو راح نحكي عن طريقة الفينيشينج والبوليشينج لترميم كومبوزيت على راحة أولى سفلية لسطح الإكلوزال والسطح البكل. بعد ما نحن عملنا تشكيل للكومبوزيت وحاولنا قدر الإمكان نحن نقلد شكل السن الأساسي. راح نستخدم هلأ بالفينيشينج أول مرحلة هي بيرات التنجستن. هي كتير مناسبة إن هي بتعطينا سطح أملس للكومبوزيت، وما بتأذي حواف الميناء الملاصقة للكومبوزيت، بتعطينا تشكيل سهل وحلو. طبعا هي أفضل من ما نستخدم نحن بيرات التوربين. هي أول مرحلة. نعطي نحن الشكل، ممكن نستخدم هي إلى أشكال، ممكن يكون في إلى أشكال لها بشمعة وأشكال بيضاوية أو مستقيمة، ما بتعملنا هي تصدعات وضرر بحواف المارجن للميناء. بعد ما استخدمنا البيرات هاي ممكن نستخدم نحن ديسكات الورق الزجاج. مثل ما شايفين كمان هي رح ننهي فيها المناطق البروكسيمال. إذا كان عنا كمان جلاس 2، وهون كمان عنا بالصنف الخامس كمان راح نمررها على كل الحواف والمارجن للكومبوزيت حتى يصير انهاء لهي الحواف. كمان نستخدم أقراص متدرجة الخشونة. كتير مهم نحن نعمل إنهاء لهالمناطق، ويفضل طبعا يكون تحت التكبير أو على الأقل لبس يعني بتكبير جيد. وكمان مفروض يكون مع التبريد حتى ما يصير ارتفاع بدرجة الحرارة. وهلأ بالمراحل الأخيرة هي ديسكات السيليكون القاسي كمان متدرجة الخشونة. كمان رح ننهي السطح الأكلوزال، كمان رح نمر فيها على كل حواف اتصال ترميم الكومبوزيت مع الميناء. كمان هاي المرحلة الأخيرة من المطاط الناعم، ممكن هذا يعطينا تلميع جيد، أو ممكن نستخدم نحن معاجين اللي بتعطي السطح ملمع. وهيك بنكون نحن انتهينا من الفينيشينج والبوليشينج لترميم الكومبوزيت. ونشكر حسن استماعكم.